بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب، وما زلنا بنتكلم عن الأخطاء أثناء عملية النسخ عند انتقال نص الكتاب المقدس تاريخيا. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي، فلا بد أن تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل حلقاتنا الجديدة. ما زلنا بنحاول نجاوب على السؤال في غاية الأهمية: هل النص اللي موجود في الكتب المقدسة اللي ما بين إيدينا دلوقتي هو نفس النص اللي كتبه الكتبة اللي ربنا أوحى إليهم؟ قلنا علشان نقدر نجاوب على هذا السؤال لازم نسأل: هو النص اللي في الكتب المقدسة اللي ما بين ايدينا دلوقتي متاخد منين؟ وبعدين نسأل سؤال آخر: هل النسخ الأصلية المكتوبة بخط يد الكتبة اللي ربنا أوحى إليهم، النسخ دي ما زالت موجودة أصلا؟ ولو النسخ دي ما زالت موجودة، هل هي المصدر لنص الكتب المطبوعة الموجودة ما بين ايدينا دلوقتي؟ في النهاية وجدنا ان اجابة السؤال الخاص به هل النسخ الاصلية ما زالت موجودة اللي المفروض اتكتبت بوحي من الله عز وجل، النسخ الاصلية كلها مفقودة ولم تعد بين ايدينا الان. فبدأنا نسأل: امال النسخ اللي مطبوعة اللي ما بين ايدينا دلوقتي جابت النص اللي موجود فيها منين؟ وجدنا انها جابت النص اللي موجود فيها من خلال مصادر مخطوطة من المخطوطات، مصادر مكتوبة بخط اليد. طب المخطوطات دي جابت النص اللي موجود فيها منين؟ وايه العلاقة ما بين النص اللي موجود في المخطوطات والنص اللي كان موجود في المخطوطات الأصلية؟ وجدنا ان هيتفتح قصادنا مجموعة كبيرة من الأسئلة الهامة جدا علشان نعرف العلاقة ما بين المخطوطات الباقية ما بين ايدينا الآن وعلاقتها بالنسخ الأصلية المفقودة. من ضمن أهم الأسئلة اللي مفروض نسألها: ما هي المسافة الزمنية ما بين أقدم المخطوطات اللي ما بين إيدينا والنسخ الأصلية؟ وبما إننا أثبتنا إن عملية النسخ كان دايما بيحصل فيها أخطاء، بمعنى إن النص كان بيتحرف، عايزين نسأل أسئلة كمان متعلقة بطبيعة التحريف أو بطبيعة الأخطاء النسخية اللي كانت بتحصل. فعايزين نعرف عدد هذه الأخطاء، وعايزين نعرف طبيعة هذه الأخطاء، وعايزين نعرف مدى تأثير هذه الأخطاء، وعايزين نعرف من إمتى وهذه الأخطاء بتحصل أثناء عملية النسخ. كل الأسئلة دي مؤثرة على علاقة المخطوطات اللي ما بين إيدينا بالنسخ الأصلية المفقودة. كل ما كانت المسافة الزمنية ما بين الاتنين أكبر، وكل ما كان عدد التحريفات أو الأخطاء أكتر، وكل ما كانت التحريفات المقصودة المتعمدة أكتر، وكل ما كان تأثيرها أكبر، كل ما كان حال هذه المخطوطات أسوأ وأسوأ. نقرأ اقتباس في غاية الأهمية بيتكلم بشكل مجمل عن كل هذه المشاكل. نفتح كتاب تاريخ الكتاب المقدس لستيفن ميلر وروبرت هوبر، طبعة دار الثقافة، الصفحة رقم 221. بيقول الآتي: للأسف لا يوجد للعهد الجديد ما يقابل النسخة الماسورية. ايه النسخة الماسورية؟ النسخة الماسورية زي ما قلنا هو النص التقليدي، النص المقبول للعهد القديم العبري. فبالتالي النص الماسوري ده أشبه بالنسخة الرسمية أو النسخة القياسية للعهد القديم العبري. طب ايه مميزات النص الماسوري للعهد القديم العبري اللي مفيش زيه فيما يخص العهد الجديد اليوناني؟ الميزة الرئيسية الأساسية هي إن كل نسخ النص الماسوري تقريبا متطابقة وواحدة، بمعنى إن اليهود العبرانيين وحدوا النص العبري في مرحلة تاريخية معينة وقاموا بالتخلص من كل النسخ التانية القديمة المختلفة. فأغلب النسخ العبرية الباقية ما بين إيدينا اليوم ترجع لما هو معروف بالنص الماسوري، وكل هذه المخطوطات تقريبا متطابقة ومفيش ما بينها اختلافات إلا اختلافات طفيفة جدا وبسيطة جدا جدا. ففي النهاية لو احنا عايزين نقرأ النص العبري للعهد القديم بنروح غالبا للنص الماسوري، لأن هو المصدر الوحيد الكامل لنص العهد القديم العبري. طبعا ده مش معناه ان موثوقية العهد القديم اعلى بكتير جدا من موثوقية العهد الجديد، لا، لان النص الماسوري نص متأخر جدا،
نص بيرجع لبعد الميلاد. يعني الفرق ما بينه وما بين أسفار موسى الخمسة اللي المفروض يكونوا مكتوبين أيام سيدنا موسى، يعني تقريبا في القرن ال15 أو القرن ال13 قبل الميلاد، يبقى احنا بنتكلم عن فرق زمني ما بين النص المسوري وأسفار موسى الخمسة أكتر من 1000 سنة. فده فارق زمني كبير جدا جدا جدا. وطبعا النص المسوري للعهد القديم العبري مش هو المصدر الوحيد للنص العبري. في عندنا المخطوطات الخاصة بقمران، وفي عندنا مخطوطات النص السامري، وبعدين في عندنا باقي مصادر نص العهد القديم اللي لما بنقارنهم مع بعض بنلاقي آلاف الاختلافات، وبنقدر نفهم ان النص المسوري حتى لو مخطوطاته متطابقة فده مش معناه الأمانة في النقل ووصول نص العهد القديم محفوظ بلا تحريف. لكن على الأقل اعتمادا على النص المسوري المخطوطات كلها شبه متطابقة، فبالتالي لا نحتاج إلى النقد النصي للعهد القديم. لكن زي ما قلت لما نقارن النص المسوري بالمصادر الأخرى بتظهر المشاكل النصية الكبيرة جدا والمهمة جدا. الخلاصة إن بالنسبة لنص العهد الجديد اليوناني ما عندناش نسخة قياسية، ما عندناش نسخة تقليدية إلا متأخر جدا جدا. أما فيما يخص مخطوطات العهد الجديد اليوناني فكل المخطوطات ما بينها مئات أو آلاف الاختلافات. فهنا بيقول بل في الواقع هناك أكثر من 5300 مخطوطة للعهد الجديد، وترى بعض التقديرات أن فيها اختلافات أكثر مما في كل العهد الجديد من كلمات. يعني إيه؟ يعني لو خدت نص العهد الجديد ديجيتال حطيته في ملف وورد وخليت برنامج الوورد يعدلك عدد كلمات العهد الجديد هيطلع عدد كبير جدا. هو بيقول لك ان الاختلافات ما بين المخطوطات اكتر من عدد كلمات العهد الجديد. وهذه عبارة كانت مشهورة جدا عند واحد من اكبر علماء النقد النصي للعهد الجديد، بارت إيرمان. كان عنده هذه المقولة ان الاختلافات ما بين المخطوطات اكتر من عدد كلمات العهد الجديد. فاحنا بنتكلم عن حاجة بعشرات الالاف. وبعدين هنا بيقول ومع ان البعض يقولوا ان 95% من هذه الاختلافات لا تغير المعنى الحقيقي للنص. هنكمل بس عايز اعلق. المرجع بيقول ان في بعض العلماء بيقولوا ان 95% من هذه الاختلافات الكثيرة جدا غير مؤثرة وملهاش اي قيمة. انا موافق، 5% بس من كل هذه الاختلافات هي المؤثرة. طب تعالوا نعمل عملية حسابية بسيطة. عايزين نعرف العهد الجديد بيحتوي على كام كلمة تحديدا علشان نقيس بقى عدد الاختلافات او عدد التحريفات المهمة جدا والمؤثرة. احنا هنتنزل ونقول ان 5% بس من التحريفات هي المهمة جدا. 5% من عدد كلمات العهد الجديد قد ايه؟ لان هو بيقول عدد الاختلافات اكتر من عدد كلمات العهد الجديد. في بعض العلماء بيقولوا ان عدد الاختلافات 100,000 اختلاف، في بعض بيقول 200,000 300,000، اكبر رقم 500,000. لو احنا كتبنا في جوجل how many words in the New Testament عدد الكلمات في العهد الجديد هنلاقي بيقول ببساطة ان العهد الجديد بيحتوي على حوالي 8000 نص. ففي عندك حوالي 184,000 كلمة. قول 180,000 كلمة في العهد الجديد. طيب 5% من 180,000 يعتبر قد ايه؟ هنعمل 5 على 100 يساوي مضروب في 180,000 يساوي 9000 اختلاف. 9000 اختلاف مؤثرين. هل ده عدد هين؟ هل ده عدد صغير؟ لا طبعا، ده عدد ضخم جدا جدا. في عندك 9000 اختلاف مؤثرين. فبالتالي انا اقر ان الغالبية العظمى من التحريفات اللي حصلت في نص العهد الجديد تحريفات تافهة وملهاش اي قيمة. لكن عدد التحريفات اجمالا عدد ضخم جدا، اكتر من عدد كلمات العهد الجديد اصلا. فبالتالي 5% بس من اجمالي هذه الاختلافات او التحريفات هتطلع لنا حوالي 9000 اختلاف
في غاية الأهمية. وعايز أشير إلى نقطة في غاية الأهمية، ألا وهي إن تقدير أهمية الاختلاف من عدمه ده أمر شخصي مبني على إيمانك. فممكن واحد يقول لك هذا التحريف اللي هو عبارة عن تغيير في حرف واحد، زي مثلا النص اللي بيقول كنيسة الرب التي اقتناها بدمه، يخلي كنيسة الرب تبقى كنيسة الله أو أيا كان المثال. أقصد إن في بعض الأمثلة ممكن تغير حرف واحد تحاول تثبت من خلاله ألوهية المسيح. مدى تقييمك لأهمية التحريف ده أمر شخصي نسبي إيماني. أنا ممكن أشوفه تحريف في غاية الأهمية وفج جدا وفاضح وبيبين عن فجر الشخص اللي حرف، وفي واحد تاني يتعامل مع مثل هذه التحريفات بمنتهى البرود. لكن في النهاية لابد أن نقف أمام هذه الأرقام على حقيقتها. 9000 اختلاف مؤثرين جدا، ده رقم ضخم جدا. هنا في النهاية هو عايز يقر بمشكلة معينة. هذه المشكلة هي إن الأصول ضايعة، المخطوطات ما بينها اختلافات، عدد الاختلافات ضخم جدا. فإيه بقى اللي هيحصل؟ فقد توجب على العلماء أن يغربلوا هذه المخطوطات ليحددوا أكثرها احتمالا في أن يكون دقيقا. يعني هو بيقول في الأول احنا عندنا 5300 مخطوطة، طيب ده عدد نوعا ما كبير. هل كل هذه المخطوطات ذات أهمية؟ هل كل هذه المخطوطات بالفعل مؤثرة على القرار اللي احنا بنتخذه فيما يخص الاختيار ما بين الأشكال المختلفة للنص؟ لا، هنلاقي ان عدد قليل جدا جدا منهم، عشرات على الأكثر، هم الأقدم وهم الأصح وهم الأكثر أهمية. وإن الغالبية العظمى من هذه المخطوطات التي تعد بالآلاف مخطوطات متأخرة جدا وليس لها قيمة ولا تأثير في تحديد أنهي شكل للنص هو الأقدم والأصح. فبالتالي لو جينا نقول ما هو عدد المخطوطات اللي من القرن الثاني، هنجد أولا عدد قليل جدا جدا، 1 أو 2 أو 3، وهذه المخطوطات مجرد قصائص صغيرة لا تكاد تستطيع أن تقرأ منها جملة واحدة كاملة. طبعا كل ما بتبعد زمنيا كل ما المخطوطات بتحتوي على نص أكبر وتكون مخطوطات أكمل. فلو جينا نسأل مثلا ما هو عدد المخطوطات اللي من القرن الثالث، هتجد عدد المخطوطات أكتر، عشرات المخطوطات، لكن برضو هتلاقي إن هي مخطوطات تعتبر أجزاء من كتب مش العهد الجديد بالكامل. فتجد مثلا بعض البرديات فيها إنجيل يوحنا بالكامل أو إنجيل لوقا بالكامل أو أعمال الرسل بالكامل مع وجود بعض الصفحات المتقطعة. طيب ما هو عدد المخطوطات من القرن الرابع؟ يبتدي العدد يزيد وتجد نسخ كاملة للعهد الجديد زي المخطوطة السينائية من القرن الرابع، أقدم نسخة يونانية كاملة للعهد الجديد، وهكذا. طيب ما هي الفترة الزمنية اللي فيها نسخ مؤثرة جدا؟ طبعا من أول القرن الثاني ما عندناش مخطوطات من القرن الأول، وزي ما قلت مخطوطات القرن الثاني مجرد قصائص. أغلب العلماء بيتخذوا قراراتهم من خلال مخطوطات القرن الثالث وما بعده. أنا بعتقد إن من أول القرن الثالث لغاية القرن التاسع هي دي الفترة اللي العلماء بيدرسوا مخطوطاتها، وهي دي الفترة المهمة. وفي الغالب بنتكلم عن القرن الثالث والرابع والخامس والسادس. ايه عدد المخطوطات اليونانية اللي بترجع لهذه الفترة من القرن الثالث للسادس؟ عشرات المخطوطات لا أكثر ولا أقل. طبعا هتزود عليها المخطوطات اللي من اللغات الأخرى، برضو هتلاقيها عشرات المخطوطات من كل لغة. إجمالا أنا أقدر تقريبا إن أنت هتطلع ب100 أو 200 مخطوطة على الأكثر، وأغلبها مخطوطات من القرن الرابع وما بعده، قليل جدا من القرن الثالث. فبالتالي اللعب بالأرقام لعبة بيمارسها المنصرين، لكن النقاد المؤرخين الدارسين عارفين الحقيقة، عارفين احنا عندنا 5300 مخطوطة، لكن في النهاية بتصفصف على 100 مخطوطة ولا حاجة هم المخطوطات المهمة والمؤثرة واللي بنقرر على أساسها. 95% من الأخطاء غير مؤثرة، لكن 5% من 180,000، 9000 رقم كبير جدا. وبعدين بيقول
فقد توجب على العلماء أن يغربلوا هذه المخطوطات ليحددوا أكثرها احتمالا في أن يكون دقيقا، ويقارنون بين هذه النسخ للوصول إلى ما يتوقعون أن يكون القراءة الأصلية. فاحنا هنمسك كل هذه المخطوطات، هنصفصف منها المخطوطات الدقيقة القديمة المهمة، وبعدين المخطوطات القديمة الدقيقة المهمة هنقارنها علشان نطلع الأشكال المختلفة اللي موجودة في هذه المخطوطات، وبعدين وفق بعض القواعد والأصول نشوف ما هو الشكل الأقدم والأصح ما بين كل هذه الأشكال المختلفة. وبعدين بيقول: وعلى توالي السنين وضع نقاد النصوص قواعد لمساعدتهم على تحديد صحة النصوص في كلا العهدين القديم والجديد، رغم أن هذه القواعد لا تؤدي على الدوام إلى أفضل القراءات، ويجب الحذر الشديد في تطبيق هذه القواعد. طبعا في عندي أكثر من سلسلة بتكلم فيها عن علم النقد النصي والقواعد النقدية والكلام ده كله، وأغلب العلماء عارفين أن النقد النصي هو علم مبني على قواعد، لكن استخدام هذه القواعد يعني كأنها زي ما تقول كده حالات إرشادية أكثر منها قوانين، والأمر متعلق بالمشكلة النصية اللي انت بتدرسها، لكن انت بتكون حاطط في بالك مجموعة من القواعد على أساسها بتشتغل وعلى أساسها بتدرس علشان تختار ما بين الأشكال المختلفة اللي انت بتلاقيها في المخطوطات. هنا بيقول: وإحدى هذه القواعد هي أن القراءة الأقصر هي الأكثر احتمالا أن تكون الأصل. ليه العلماء حطوا هذه القاعدة؟ لأنهم وجدوا أن غالبية النساخ بيميلوا إلى الزيادة عن النقص، فبالتالي وجدوا غالبا أن النص بيكون قصير، النساخ بيميلوا أن هم يضيفوا على النصوص مش يحذفوا منها، ففي الغالب الأقصر هو الأصح. فهنا بيقول لك: الكتاب كثيرا ما أضافوا مادة لجعل النص أكثر فهما عند قرائهم، ولكنهم نادرا ما حذفوا أي شيء، لأنهم اعتبروا الأسفار المقدسة هي كلمة الله المقدسة، نزود عليها ما ننقصش منها. شوف الفهم والفلسفة والإيمان. قاعدة أخرى هي أنه كلما كانت القراءة عسيرة الفهم فالمحتمل أن تكون هي الأصلية. يعني لو أنت عندك شكلين للنص، شكل لما تقراه بتجد إشكال معين، بتجد صعوبة معينة، وشكل آخر لما تقراه تجد أن النص سهل ومفهوم. في الغالب الشكل الأصعب هو الأصح، لأن النساخ كانوا بيميلوا إن هم يخلوا النصوص أسهل في الفهم. فهنا بيقول لك: حيث أن الكتبة كثيرا ما يبسطون النصوص ليجعلوها واضحة لقرائهم، ولكن لم يكن من المحتمل أن يشوهوا القراءة. وبعدين بيقول: كما يبحث نقاد النصوص على بدائل للكلمات التي تبدو متشابهة في النطق أو تبدو هكذا لإزالة الأخطاء غير المتعمدة من الكتاب. ساعات لما تقرأ النص بتلاقي أن النص لا يستقيم، وده في الغالب بيكون دليل على خطأ عفوي غير مقصود حصل أثناء عملية النسخ. المشاكل الأصعب في اكتشافها هي المشاكل اللي كانت نتيجة تحريف متعمد، لأن التحريف المتعمد يؤدي إلى نص مفهوم وواضح ومقروء، وغالبا بيكون سهل الفهم. فبالتالي ودي نقطة في غاية الأهمية، لا تستطيع كشف التحريف المتعمد المقصود إلا بقرينة من مخطوطات أخرى. إن أنت تلاقي مخطوط النص بيقول حاجة، مخطوط تاني النص بيقول حاجة تانية، لكن النصين مفهومين وواضحين ومقروئين. ودي ضمن مشاكل النقد النصي العهد الجديد بشكل عام، إنك لا تستطيع اكتشاف التحريف إلا من خلال مقارنة المخطوطات. طب افرض إن في تحريف حصل مبكرا جدا، وهذا التحريف تم ترسيخه في التقليد النصي للمخطوطات، هتكتشفه ازاي؟ لن تستطيع. او على سبيل المثال ان انت تقرأ النص فتجد في النص اشكال واضح بسبب قرينة تاريخية او حاجة زي كده، ومع ذلك لما تقارن النص في المخطوطات لا تجد اختلافات ما بين المخطوطات، رغم انك حاسس بسبب قرائن ان لا يمكن يكون ده الشكل الاصلي للنص، اكيد ده شكل متأخر بسبب إشكال معين أنت بتكتشفه أو قرينة معينة أو هكذا. هنا بيقول: وبالإضافة إلى ذلك إنهم يبحثون عن المقاطع التي يمكن أن يكون الكاتب قد سهى عنها
بأن تخطى سطرا أو انتقل من استخدام معين للكلمة إلى استخدام متأخر لنفس الكلمة، وهكذا عن غير قصد حذف كلمات في الوسط. الأخطاء العفوية غير المقصودة المبنية على أخطاء بصرية في تشابه معين، سواء في بدايات الكلمة، في نهايات الكلمة، في بدايات النص، في نهاية النص، أيا كان الناسخ بينط من حتة لحتة وبيسيب اللي في النص. هنا بيقول: ومع أن المشكلات في النصوص في العهد القديم ما زالت في حاجة إلى حلول. الأمر بالنسبة للعهد القديم والعهد الجديد شبه بعض، مع أن من وجهة نظري العهد القديم حاله أسوأ بكتير، بسبب أن المسافة الزمنية ما بين الأصل بتاع العهد القديم وأقدم مخطوطات ما بين إيدينا دلوقتي المسافة الزمنية كبيرة جدا. العهد الجديد حاله أحسن من ناحية الفترة الزمنية، لكن عنده مشاكل. من وجهة نظري أهم المشاكل إن التحريف كان عن عمد من فترة زمنية مبكرة. فهنا بيقول لك: مع إن المشكلات في النصوص في العهد القديم ما زالت في حاجة إلى حلول، فإن الثقة في النصوص المسورية جعلت عمل العلماء أيسر. أنت في النهاية عندك نص تقليدي قياسي متفق عليه عند اليهود مهما كانت المشاكل اللي حواليها. وبعدين بيقول لك: والعدد الرهيب من القراءات المختلفة في مخطوطات العهد الجديد ستجعل نقاد العهد الجديد يواجهون عملا شاقا على مدى سنين عديدة آتية. مرة أخرى يشير إلى أن عدد الأخطاء كتير جدا جدا، عدد رهيب، فبالتالي ده عبء كبير جدا جدا على النقاد، مع غياب نسخة قياسية تقليدية زي النص المسوري فيما يخص مخطوطات العهد الجديد اليونانية. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. في فيديو قادم بإذن الله عز وجل نستكمل كلامنا عن مدى المشاكل المتعلقة بحصول أخطاء أثناء عملية النسخ في أثناء انتقال نص الكتاب المقدس تاريخيا. لو حاز هذا الفيديو على إعجابك فلا تنسى أن تضغط على زر إعجابني، ولا تنسى أن تقوم بمشاركة الفيديو مع أصدقائك المهتمين بنفس الموضوع. ولو كنت قادرا على دعم ورعاية محتوى القناة فقم بزيارة صفحتنا على باتريون، ستجد الرابط أسفل الفيديو. إلى أن نلتقي في فيديو آخر قريبا جدا بإذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.